الله يسعد لي صباحكم. طبعا نحن وبالمواصلات بدنا نحكي اليوم عن طريقة فك حجز السيارة لما بكون التأمين خالص، طبعا الميكانيك خالص. إذا انحجزت السيارة طبعا بتنحجز بكراج الحجز، بتروح أنت على مديرية المواصلات بتدفع تأمين، بتروح على مديرية المواصلات بتقول لهم أنا بدي فك حجز السيارة لأن هي السيارة محجوزة وكان التأمين خالص وما في وراء أو الميكانيك ما موجود. فمديرية المواصلات بتبعتك لعند المسؤول عن الفحص، المسؤول عن الفحص بيبعت معك موظف، يعني هاي خدمة عم يخدموها مجانية، بيبعت معك موظف على كراج الحجز بيفحص السيارة، طبعا إذا كانت لسه ما مفحوصة أو لسه ما عامل لها ترسيم ولا شيء، بيفحص السيارة، رقم الشاسيه، رقم الموتور، وبيعطيك الفحص إنه انفحصت السيارة، وبتروح بتطلع ميكانيكي جديد وبترجع بتفك فحص، بتفك السيارة من كراج الحجز. هاي طريقة الحجز إذا الواحد حجز سيارته وما معه وتأمينها خالص وما مرسمة من على الجديد، طبعا ما مرسمة أو ما عامل لها فحص.